Hear me roar. Just getting started, darling. Thing is, I was born brilliant. Born bad and a little bit mad. I'm Cruella. Guys, and welcome back to my channel. Thank you so much for joining me. حق اللي ما يعرفوني أول مرة يشوفوني, hello everyone, I'm fia myself.sfx makeup artist. I'm a painter too and I do beauty makeup. طبعا فيديو اليوم راح أسوي لوك كرويلا بارت 2. بارت 2 راح أسوي ميك اب ذا فيوتشر. طبعا اللي حابين يشوفون هذا اللوك ردوا حق الفيديو السابق, مسوية توتوريال هذا الميك اب. اوكي, طبعا قلت بالفيديو اللي طاف انه راح اسوي شيء مستوحى من اللوك نفسه, يعني ما راح اخلي ملامحي تشبه ملامحها, ما راح اغير شيء يعني بشكلي, غير انه راح اطبق على ملامحي الخاصة, لون بشرتي الخاص وهكذا, يعني لان نو واي مستون وين وانا وين ملامحنا كلش ما لهم علاقة ببعض, وما ابي شكل كرتوني. so yeah that's why. فمثل ما قلت اللي يبون يشوفون هذا الميك اب يردون الفيديو السابق, اللي يبون يشوفون ميك اب ذا فيوتشر keep on watching. اوكي, بالنسبة حق لوك ذا فيوتشر, لوك ذا فيوتشر يعتبر من اللوكات السهلة جدا, لكن يبي لها تركيز بأمور معينة عشان تضبطونه, خصوصا شوف ركزوا على خصوصا إذا بتحطونه على نفسكم مو على موديل, لأن الميك اب من هالنوع على الشخص نفسه لما بيحط على نفسه راح يكون أصعب من لما يحط على شخص ثاني. الحين أقول لكم ليش يكون أصعب. يكون أصعب من ناحية إنه الحروف لازم إنه ما تكون مقلوبة, لأن مثلا الحين أنا لما نبي أكتب على وجهي على يعني مثلا هني شي, أنا ما راح أقدر أشوف, راح أطالع بانعكاس المنظرة وراح أكتب, بعدين لما نبي أصور ولا أطالع راح يكون الكلام بالمقلوب. حلو, فلازم إن تحطون الكلام بالأساس بالمقلوب عشان إنه يطلع عدل. اوكي, شنو قاعد تخربط؟ اعطيك بطريقه وايد اسهل. الطريقه الاسهل كالاتي, يبو ورقه انزين اللي تكون ستيكر. اوكي, هذه يعني ستيكر تتبطل, بطل لكم شوفوا, تتبطل تصير ستيكر عشان يلزق على وجهي. بهذه الطريقه انا ادري ان لما احط الحروف ما راح تطلع ملخبطه, بلس حتى لما تحطون الحروف ركزوا ان اهم لما الزقهم انه يكونون ان العكس, انزين يعني عكس الكلمه. يعني مثلا الحين بكتب ذا فيوتشر, مثلا راح احط مثلا تي هني, الاتش هني, الاي هني, فاهمين؟ يعني مو التي هني, يعني العكس. هذه الطريقه راح تريح وايد ناس. زين, طبعا يبوا الورقه هذه كتبوا اللي تبونه بالكتر, قصوه خلاص. زين, اهم شيء انه وتاكدوا من يعني قياس وجهكم, اذا ما عندكم المتر ما عندكم هذا, اقل شيء مسطره, شوفوا شيء مقارب عشان لا تسوون مثلا وايد كبير على وجهكم او وايد صغير على وجهكم. فهذا اول شيء راح اسوي. طبعا الطريقه اللي انا راح اسويها مو لازم تكونون حاطين الميك اب, عادي تبلشون على وجهكم دايركت, او تكونون حاطين فونديشن اذا حابين وان تصبغون, بس اذا بتحطون فونديشن خلوا المنطقه فاضيه. انزين, اذا ما بتسوون طريقتي ان بتلونون يدوي, لان انا راح استخدم الاير برش. انا لان اوريدي سويت اللوك اللي من ساعه, فعشان شي اوريدي حاطه ميك اب بس not necessarily يعني. فراح احط ريفرنس بيكتشر, انزين, مو بالضروره ان نفس الصوره بالضبط. ليش؟ على مقاييس وجهكم. هالامور لازم انتم تشوفون وجهكم وتعرفون وجهكم, يعني افضل ما ان تسوونه كوبي بيست من البيكتشر الصورة الأصلية. لأن ممكن أن الشخص مثلا وجهه أصغر, وجهه أكبر, وجهه أعرض, فأنتوا لازم تعرفون شنو المناسب أكثر حق وجهكم, وهو أحلى لما يكون مستوحى من مو كوبي بيست. بس هذه هي نقطتي على هالموضوع. أوكي, أنا جهزت الحروف يمي, الحين راح أبلش. مثل ما قلت العكس. أوكي, فراح أجيب الحروف اللي قصيتهم وابطلهم من اللزاق. طبعا
مثل ما انتم شايفين توني اول حرف، لكن هو ما راح يلزق عدل تماما، بس اهم شيء اني اعرف اماكنهم لمن ارش. اذا لاحظتوا انا يبهتي صغيرة، انا ما ادري ليش الناس كلهم بس السوشيال ميديا عبالهم ان انا بطة لا انا فعليا يعني يبهتي صغيرة راسي صغير. زين، فشوفوا هي عندها مساحة اكثر، يبهتها اكبر، بس المهم عادي فاين يعني. فعشان شي قاعد لكم على وجهكم انتو، لان رديت اشيك لا هي فعليا حاطتها. اوكي راح اشيل هذا التي، وراح اسوي نفس الشي مع كل حروف حرف حرف. تذكرت احنا هون لما نحط هذا وبعدين ننضش. الحين راح ابلش ارش. اوكي لاحظوا في اريا راح تصير صوب العين، يعني ما راح احاول اقرب صوب عيني او سكروا عينكم يعني. اوكي هذا مبدئيا شوية معاناة قلت لكم لان قاعد اسوي حق نفسي. الحين بعد ما لونته ما راح اشيل على طول، اتأكد انه نشف يعني الفيس بينت، بعدين اشيله واضبط باقي الاشياء. الحين بعد ما صبغته كامل رديت عدلت الفونديشن تحت. الحين راح ابدأ اشيل اللزاق، وهو اكيد دش ما بينه، فهني اقدر اضبط بس على الاقل اعرف اللاين اللي انا ماشية فيه. انا قاعد اتلفت قاعد ادور منظرتي ما ادري وين حطيتها. الحين راح ابلش اشيل اللزاق. اوكي بعد ما شلت اللزاق طبعا صح نسيت اقول ترى حطيت لون كحل اسود داخل عيني. الحين راح اجيب لون اسود. زين اشوف الاماكن اللي ما صبغت عدل واعبيهم باللون الاسود. اوكي بعد ما حطيت الاماكن باللون الاسود، الحين اذا ما كنتوا حاطين شي تحت البشرة يبوا ميك اب ريموفر، بس انا في فونديشن ما راح اجيب ميك اب ريموفر. راح احط من الفونديشن شي نتفة على جنب. راح اجيب هذا هو حق تنظيف، حق الايلاينر، حق شي حق الاماكن الدقيقة. زين وارد على الحروف. في اماكن احس انه يعني نفس متوسخة وحايشة لون، ما بيكون حايشة لون، بس انا ابي ثيم اساسا المتوسخ، ما ابي اللاينات وايد نظيفة، بس اللي ما احتاجهم هم اللي راح اشيلهم. الحين بالنسبة حق الكريستال، هذا الشي اللي عانيت وانا ادور انه ما عندي كريستال احمر، وما كان لي مزاج الصراحة اروح اماكن بعيدة عشان ادور، فكنت قاعدة ادور بالاسواق اليمة، اسواق شعبية، اي شيء. المهم لقيت هذا مال الهنود انزين اللي حق الوي وكذي، وكان في كريستال احمر، فقعدت اشلع واحدة واحدة. عانيت. اتمنى ان العدد اللي جبته يكون كافي، بس هذا الشيء اللي اتمناه. الحين راح احط جلو. اوكي حطوه على اي مكان، على باليت، على اي شيء عندكم حطوا الجلو. عندي هذه شو اسمه البرش اللي مالت، مو برش، اللي حق اللبس. زين لحظة خلي اجهز اغراضي يمي. اجيب الكريستال، وهذه الاداة اللي تشيل الكريستال راح اخليهم يمي. راح اخذ الجلو واحطه على الشفايف. الحين بهذه الأداة راح اخذ حبة حبة. طبعا انا سايز واحد اللي عندي، يعني مو نفسها، يعني حاطين اكثر من سايز، بس لان قلت لكم ما لقيت وما كان لي مود اني اروح مكان بعيد. اوكي الحين حطيت كل الكريستال. زين انه كفى، مع انه كان ودي انه يعني
يكون بالفتحات الصغيرة حيل، بس انه فاين عشان اقدر اسوي شي. يمكن البعبي كله. بس يا الحين راح البس الويج. طبعا ما راح البس الويج نفسها اللي مساء لبست، راح البس هذه اوكي اللي صايرة بس خصلة واحدة اوكي، لان بصراحة انا مو وايد احب القدلة علي. فيا alright guys، هذا هو اللوك بعد ما لبست الويج. لوك بسيط لكن عجيب. حبيته اكثر من الاول. قلت لكم ما ادري عندي عقدة مع القدلة السيدة. alright guys thank you so much for watching. اذا عجبكم الفيديو، لحظة نطرة. إذا عجبكم الفيديو لا تنسون تعطوني thumbs up، وتكتبوا لي رايكم تحت بالكومنت، وسووا سبسكرايب حق قناتي عشان تشوفون فيديواتي اليايه. Thank you guys again and have a wonderful day. Goodbye.